يا ربنا لك الحمد دائما، يا ربنا لك الشكر كثيرا. أنت الرحمن الرحيم، أنت الملك القدوس، أنت خالق السماوات والأرض. إليك نرفع الدعاء ومنك نرجو الهداية، وبك نستعين في أمورنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أصحاب محمد. نبينا خير الأنام، أرسله الله رحمة للعالمين. جاء بالحق المبين ودعا إلى عبادة الله وحده، وعلم الناس مكارم الأخلاق. وكان صادقا أمينا، وكان رحيما بالمؤمنين. نحب رسول الله كثيرا، ونتبع سنته دائما، ونقتدي به في أعمالنا. المدينة نور بالإيمان، وفيها مسجد النبي الكريم. تهفو إليها القلوب المؤمنة، وتشتاق إليها الأرواح. يا طيبة يا دار السلام، يا طيبة يا أرض الخير. فيك ذكريات النبوة، وفيك آثار الصحابة. اللهم ارزقنا زيارة مباركة، واجعلها خالصة لوجهك. واغفر لنا ذنوبنا، وارحم ضعفنا، وأصلح قلوبنا، وثبتنا على دينك. واجعل القرآن ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وشفاء همومنا. اللهم أجمعنا على الخير، وبارك في أعمالنا، وبارك في أعمالنا، واجعلها صالحة مقبولة. نذكر الله في كل حين، ونحمده في كل وقت، ونشكره على نعمائه. سبحان الله العظيم، والحمد لله الكريم، ولا إله إلا الله وحده، والله أكبر كبيرا. اللهم صل وسلم على محمد، صلاة تليق بجلالك، وسلاما كثيرا مباركا. يا رب العالمين اقبل دعاءنا، واغفر لوالدينا، وارحم جميع المسلمين. واجعل خاتمتنا حسنة، وثبتنا عند الموت، وأدخلنا الجنة برحمتك. إنك سميع الدعاء، والحمد لله رب العالمين.